ناشد مؤسسة وفاق المدارس العربية باكستان من كبرى مؤسسات باكستان التعليمية التربوية الأهلية التي تنضم تحت لوائها 20,000 مدرسة وجامعة دينية يدرس بها ويتعلم فيها أكثر من 2,000,000 طالب وطالبة. مؤخرا العلماء والدعاة بجعل يوم الجمعة اليوم يوم الدعاء للرئيس التركي الحالي رجب طيب أردوغان لرفع الأكف والتضرع إلى الله سبحانه بالدعاء للفوز والنجاح له ولحزبه في الانتخابات. استجابة للنداء يدعو أمين عام المؤسسة فضيلة الشيخ محمد حنيف الجالندري حفظه الله بالكلمات المؤثرة. إليكم المقطع. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم يا من تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، يا من بيدك الخير، يا من بيدك الخير، سبحانك على كل شيء قدير. اللهم احفظ علينا بلادنا وبلاد المسلمين، اللهم احرس بلادنا وبلاد المسلمين من كيد أعداء الدين والماكرين والجبارين والطاغين. يا مجيب أغثنا من المفسدين والمؤامرين والظالمين. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نتضرع إليك أن تكتب النصر والفوز للرئيس التركي رجب طيب أردوغان ولفئته في الانتخابات. اللهم مكن لهم في الأرض ليقيموا الصلاة وليستغيثوا عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك أن تكرمنا وتفرح قلوبنا بنصرة إخواننا في تركيا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغث عبادك الصالحين. اللهم كن لنا ولهم عونا، اللهم كن لنا ولهم وليا، اللهم كن لنا ولهم ناصرا، اللهم كن لنا ولهم مؤيدا، اللهم كن لنا ولهم ظهيرا يا غياث المستغيثين. اللهم انصر دينك الإسلام، اللهم أعزنا بالإسلام، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعزنا بالنصرة والفتح في تركيا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.